من البوليميك كيف اللي صاروا مع زيارتك بعض الصور اللي موجودة فيها فتيات قاصرات وهما محجبات، هل نبيل العوضي هو اللي يطالب بتحجيب الفتيات الصغيرات؟ طبعا لا، طبعا لا. كل واحدة لها أب لها أم، هم اللي يعرفون تربيتها. لست أنا الذي أطالب، أنا أطالب بنات المسلمين بشكل عام بالتزام شرع الله سبحانه وتعالى، ومنه إذا بلغت البنت المحيض يعني بلغت سن الرشد واجب شرعا عليها أن تتحجب، لكن في النهاية هي قناعة. اللي تقتنع تتحجب، ومن لم تقتنع تبقى أختا لنا في الله، يعني لها ما لغيرها من المسلمات من حقوق الأخوة الإسلامية كلها. وهل هذا ينصرف على ال4 وال5 سنين دكتور؟ ايه، هذا انا برجع لك اياه، هذا كلهم مو محجبات ترى. هذا للصغيرات لبسنا الحجاب فقط للمسجد. شفت احيانا بعض اخواتنا غير المحجبات حتى الكبيرات لما تدخل المسجد تلبس الحجاب، هذا شيء طبيعي متعارف عليه عند كل المسلمين. في بعض الاماكن لها قدسيتها تلبس البنت الحجاب من باب احترام هذا المكان ليس اكثر، لكن البنت الصغيره طبعا غير ملزومه بالحجاب وغير واجب عليها الحجاب، طبيعي هذا لا يختلف عليه كل العلماء. بس اريد ان ابين، انت تقصد الصغيرات ليس القصيرات. الشيء الثاني كان المنظر ترى هو يعني نوع من الجمال، احنا نقول يعني نشوف البنت وهي صغيره كيف هي جميله بالحجاب، والكبيره نفس الشيء هي ايضا ستكون جميله بالحجاب. وندعو كل الفتيات انها لا تسمع كلامي ولا كلام غيري، تفتح القران تقرا سوره النور لتقتبس منه نورا باذن الله عز وجل. وصدقيني اختي الكريمه اللي تسمعني، ترى الحجاب ليس ارضاء لفلان او فلان او حزب او جماعه او طائفه ابدا، والله هذا شيء الله يحبه. البنت المسلمه هذا رب العالمين يحبه، فكيف اذا كان رب العالمين يحب شيء ما نفعله؟ انا ارجو الكل يعني تفعلوا رضاء لله عز وجل.